عسلامة يوتيوب، ان شاء الله تكونوا الناس الكل بألف خير. اليوم حبيت نعمل معاكم vlog، نشارك معاكم نهاري كيفاش نعديه. كيف ما ريتو، قمنا انا ونونو نلعبوا، بعديك قمت عملت دوشي وغسلت سنية. اليوم ليلة النص، ما شاء الله رمضان ياسر خفيف. حطيت زربيتي وحطينا نصلي، وان شاء الله ربي يتقبل من الناس الكل وربي يهدينا اجمعين. الغرض من التصوير هو التشجيع على الصلاة، وربي يهدي جميع. من بعد كالعادة ال ménage اللي ما يوفيش، direct نبداو بيه. منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما ومن بعد bien sûr ال ménage، بعد ما حطينا نونو يتشمس، حطينا طرف قرآن، غسلنا الماعون اللي ما يوفيش كيف كيف، واللي ما خلطش باش نغسلو في الليل، donc مش مشكلة، خليته للصباح. نتصور كيفي كيف مكثرية الأمهات اللي ما يخلطوش مع غشير صغيرون، ما تخلطش باش تعمل كل شيء. ربي معانا وكهو، مش مشكلة كان قعدوا. وتويكا نونو حطيناه يعمل في قيلولة صغيرة، bien sûr نلعب بيه بالفرشة مش حاجة أخرى. واللي يقول ليلة النص، العادة تقول إن نطيبو كسكسي، donc جبت مقفول والكسكس متاعي وجبدنا الشقالة وبدينا نطيبو في الكسكسي متاعنا. bon، مانيش باش نصور recette، juste باش نوريكم vite fait اللي انا voilà قاعدة راني نطيب في الكسكسي متاعي. donc رمضان تبارك الله خفيف السنة، اللهم صلي على النبي. كيف ما شفتوا، حطيت الماكلة متاعي تطيب خاطر وقيت، احنا عنا المغرب يأذن 7 متاع العشيه. هنا نونو قام من النوم، يحب اللعب وقام يلعب، و bien sûr قصيت على تطيب الماكلة. بعديك خرجنا مشينا عملنا دورة، شفنا تبارك الله غزال يبيعوا في الحلويات الكل. بعد تعديت خذيت زوز باجيت وروحنا للدار. رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة. وأذن المغرب، وهذه هي طاولتنا. طيبنا كسكسي وشربت الشعير وطيبنا سليطة كهو. وأحسن partie عندي هي إني نقعد قدام الشباك ونشرب قهوتي، و bye bye.